Assalamualaikum warahmatullahi تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فصل جامعة الرضوية منظر إسلام أونلاين. أيها الطلبة الأعزاء، نحن بعد فترة طويلة نلاقيكم، فالآن نشرع في قراءة كتابنا ديوان الحماسة. أنا أرجو إنكم في غاية من الاستعداد وفي غاية من الرغبة والشوق إلى القراءة. نعم، فعليكم أن تصغوا إلي وتجلسوا في هذه الحصة بكل ما عليكم من الوقار والسكينة. أيها الطلبة الأعزاء، لو أنتم تريدون فائدة تامة معتدة من قراءة ديوان الحماسة أو كتاب آخر من الأدب العربي، فعليكم أن تحفظوا مفردات الكتاب واستخدموها فيما بينكم من المحاورات، واحفظوا أيضا بعض الأشعار لبعض الشعراء، فإن بعض الشعراء هم يجيدون، وحينما هم يظهرون عواطفهم فهم يجيدون ويحسنون في تعبير، فإنهم يهتدي في القول ما لا يهتدي إليه الناس في الفعل. والرجاء من شخصياتكم العبقرية أن لا تقتلوا أمنياتي ولا تذهب عواطفي ومشاورة هذه مقتولة مجانا، فأنتم مستعدون عاملون بما عهدت إليكم. نعم، والحمد لله. أنا أرجو منكم وهو مأمول منكم أنكم لا تذهبوا خلاف مذهبي ولا تعملوا بما يكون مخالفا لقولي. والآن نشرع كتاب ديوان الحماسة. أولا نقرأ الكتاب، استمعوا إلي. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال رجل من بني تميم: أبيت اللعن إن سكابي علق نفيس لا توعر ولا تباع، مفداة مكرمة علينا يجاع لها العيال ولا تجاع، سليلة سابقين تناجلاها إذا نسبا يضمهما الكراع، فلا تطمع بيت اللعن فيها ومنعكها بشيء يستطاع. وقال رجل من بني تميم، هذا هو رجل وشاعر قد طلب منه بعض الملوك فرسا تقال لها سكاب، حينما طالب ملك هذه سكاب فمنعه، وقال هذه الأبيات، يقول: أبيت اللعن إن سكابي علق نفيس لا توعر ولا تباع. أبيت اللعن جملة إنشائية، معناه أبيت الفعل الذي يلعن عليه ويلام، إنك تكون مبتدعا عن فعل يلعن عليه ويلام. هذا كان دعاء للملوك في الجاهلية، وسلامهم فيما بينهم عم السباحة. فلما جاء الإسلام أيها الطلبة، قالوا فيما بينهم السلام عليكم، وقالوا للأمير أصلح الله الأمير. هذا هو سلام ودعاء لملوك من أحد المسلمين. يقول الشاعر: أبيت اللعن إن السكاب. السكاب هو مبني على الكسر علم الفرس، وكان
في الواقع أنثى. علق بالكسر. العلق ما يتعلق بالقلب من الشيء النفيس. فهمتم؟ ويقول مفدات مكرمة. مفدات، فداه فلان بالتشديد. يقال حينما قال فداك أبي وأمي، فمفدات أي فداها نفسي وأبي وأمي. مفدات أي هي سكاب مفدات لدينا. تعار ولا تباع، لا تعار ولا تباع. تباع من باع يبيع، ولا تباع. معناه يقول الشاعر أبيت اللعنة أيها الملك أن فرسي سكاب هو شيء نفيس قد تعلق بقلبي لا تباع بشيء ولا تعار لأحد. أي لا أرضى بأن تخرج من ملكي، ولا أرضى بأن يتمتع أحد وهو غيري، فأنا لا أرضى أن أعطي تلك الفرس. لماذا؟ يقول مفدات هي مفدات لنا، نحن نفدي أنفسنا عليها، ونحن نضحي أنفسنا لها، وهي مكرمة معززة علينا، فنحن لا نرضى بمفارقتها. يجاع لها العيال ولا تجاع، من جاع يجوع، معنى واضح. يجاع لها العيال. العيال الأولاد والأهل. يجاع لها العيال أي لأجلها يجاع العيال وهي لا تجاع. سواء في البيت الولدان وأهل البيت يأكلون الطعام أو لا يطعمون أو لا يأكلون، ولكن سكاب هي لا تجاع أبدا. فهمتم؟ فنحن بتمامنا من أفراد البيت نفدي أنفسنا إياها. يقال بالأردية أبيت اللعنة إن سكاب علق. بادشاہ سلامت، بے شک سکاب ایک عمدہ جوہر ہے جس کو نہ ادھار دیا جاتا ہے اور نہ ہی بیچا جاتا ہے. اس پر تو ہماری جانیں قربان ہے، اور وہ ہمارے نزدیک اتنی معزز ہے کہ اس کے خاطر بچوں کو تو بھوکا رکھا جا سکتا ہے، لیکن اسے بھوکا نہیں رکھا جاتا. سلیلة سابقین تناجلاها اذا نسبا يضمهم الكراع فلا تطمع ابيت اللعن فيها ومنعكها بشيء يستطاع. سليلة. السليل معناه الولد، فإنه يصل عن الوالدين ويخرج عن الوالدين. وسليلة ها هنا التاء للإسمية لا للتانيث، فحينئذ السليلة يطلق على الذكر والأنثى، أو السليل على وزن الفعيل بمعنى المفعول، كما القتيل بمعنى المقتول. فالسليلة معناه المسلولة. سابقين معناه الوالدين، فإن الوالدين هما قد سبقا من الولد. نعم. يقول تناجلاها. التناجل معناه التوالد والتشارك في الولادة. إذا نسب يضمهما الكراع. الكراع
هو علم لفعل معروف عندهم. يقول الشاعر: هي ولد فرسين سابقين توالداها وتشاركا في ولادتها، إذا بين نسبهما يجمعهما الفحل المعروف بالكراع، على معنى أن كليهما من نسله. نعم. فلا تطمع أبيت اللعن فيها، أي لا تحرص ولا تطمع إليه. أبيت اللعن فيها هو متعلق بقوله فلا تطمع. ومنعكها أي المنع من إعطائها، عن إعطائها بشيء يستطاع، أي شيء مقدور. يقول الشاعر: فلا تطمع أبيت اللعن فيها، أيها الملك سلمك الله من اللعن والملام. لا تطمع في سكاب، ونحن نمنعك عن أخذها، فإن المنع هو شيء مقدور لنا وشيء مستطاع لنا. يقال بالأردية: یہ سکاب گھوڑی اپنے اجداد، اپنے ماں باپ، رفتہ ماں باپ یا گزشتہ ماں باپ کی اولاد ہے. تنا جناحا، کہ اس کے دونوں ماں باپ، اس کے والدین اس کی ولادت میں شریک رہے ہیں، اور وہ دونوں ماں باپ اتنے شریف تھے، اتنے اچھے تھے. اذا نصبا، جب ان کی نسبت کی جائے، یضمہم القراع، تو جو ایک مشہور سانڈ تھا ان کے یہاں پر، وہ مشہور تھا، کہہ رہا ہے کہ ان دونوں کو کفیل ہوگا اور ضامن ہوگا مشہور سانڈ قراع، یعنی وہ اپنے نسب کے اعتبار سے بہت عمدہ تھے اس کے یہ دونوں ماں باپ. تو اب یہ گھوڑی بھی بہت عمدہ ہے، نجیب الطرفین ہے. فلا تطمع ابیت اللعن فیہا، اے بادشاہ سلامت، تو اس سکاب کے سلسلے میں حرص و لالچ مت کر، اس کی طرف نگاہ طمع مت اٹھا، اور اس گھوڑی سے منع کر دینا تجھ کو یہ وہ چیز ہے یستطاع، جو ہماری طاقت میں، یعنی ہم منع کر سکتے ہیں آپ تم کو. لہذا میں یہ ہرگز نہیں چاہتا کہ گھوڑی میری ملکیت سے نکلے اور کوئی دوسرا اس سے فائدہ اٹھائے. فأيها الطلبة الأعزاء، إنكم قد سمعتم ما ألقيت عليكم من الدرس. نعم، أرجو إنكم تحفظون بحفظ تام، إنكم تعوا هذا الدرس وعيا كاملا. نعم، وإنكم تحفظون جميع المفردات وتصغون إلى ما أقول. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ثم نلاقيكم فيما بعد.